صباح الخير بنات، صباح النور، صباح الخير والربح عليكم. نبداو نهارنا بسم الله على بركة الله، اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك محمد عليه افضل الصلاة والسلام. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير البنات، وتلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال وبصحه جيدة، وتكونوا ان شاء الله يا ربي كلكم سعيدين وسعيدات. بديت نهاري انا بقهوتي، ورحت حميت شوية تاع الخبز تاع اللي درته معاكم البارح تاع الرخسيس. بغيت نتقهوى به، نبغي حاجة مالحة مع القهوة، ما نبغيش الحلاوة بزاف. هاي في presse تاعي هنا طلعت القهوة راها ريحتها تفحفح الله الله. ورحت هنايا بعد ما جمحت هنا كانت ساره ناضت وشربتها حليبها في غرضي باش نقعد à l'aise مع كاسي تاع القهوة. كبيت قهوتي البنات، حطيت اللي كتبه ربي اللي كان كاين، شوية تاع تمر شوية كاطو، وهذا الرخسيس تاعي اللي درته معاكم البارح و c'est bon. وكانت هذه هي قهوتي، تقهويت الحمد لله يا ربي، اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. باش نبدا نهاري. voilà كملت قهوتي البنات ورحت طول للبيوت، خملتهم هما الاولى، حليت التواقي كالعادة. الشميسه شوفوا راها شابه، راني غير نصيب هاد الشميسه شابه ن profiter نحل كلش، نهاوي كلش كاع كش حاجة عندي نخرجها برا. حطيت هاد القش هنا اللي كان ناشف يعاود يحمى شوية، عاود كانت عندي couverture خرجتها عاود تاني برا تحمى. ورحت للغاز. شفتوا البارح حنبوكم كي رداته لي الفلفله، راني نخاف باش نشوي الفلفله والله، الطياب تاع المطلوع تاني، بصح هذيك الطولة اللي نشوي فيها الفلفله هذيك كاع وحدها كاع وحدها، والوسخ راه يدخل حتى للداخل. تما الغاز حكمته غسلته نقيته نشفته bien bien، وبديت نلصق في الالومنيوم تاعي. نكره التلصاق تاعه البنات، بصح بالسيف كيفاش ندير راه راحمني. هنا c'est bon كنت كملت. voilà الغاز تاعي كيفاش ولا جديد، ترقبوا غدوه ولا ما غادي ندير مطلوع وتشوفوا كيفاش ولا. ورحت نحمي في الفطور تاعي، درت بوراكه في ال four تحمى، ما بغيتش نعاود نحميها في المقله، بغيتها تقرمش. حطيت هنايا فطوري الشوربة تاعي، انا déjà كنت صاي فطرت ساره هي الاولى، صاي انا دائما نفطرها قبلي ولا نوكلها قبلي دائما باش تخليني زعما نجمع شوية ناكل à l'aise ساعة هكا وما تخلينيش ناكل à l'aise. وهنايا بعد الفطور عطيتها هاد الياغورت، راني نسي ال maximum ندخلها ياغورت في نهارها خاطر ما تاكلهليش، تما نهار تاكل ربع نهار نص، كل خطره وكيفاش، كيما هذا مع الباي وكاع هكا يغويها شوية تشرب منها واش هكا النص ولا. ومن بعد صاي رحت بلعت كلش باش نقيلها. هنا كانت واقيلا 12:30 ولا حاجة هكا، ناضت لي بكري اليوم، بلعت كلش باش نقيلها. شكون كيفي كي تفرش الصلايه بنتها هي الاولى تبدا عندك، بصح تعجبني تقعد يا ربي يا ربي في الصلايه، ما شاء الله ما شاء الله على الغراوين. هنا c'est bon ça y est كنت رقدتها وناضت وحشية جا جدها داها، profit يت l'occasion طبقت هذاك القش اللي كان عندي، غسلت شوية تما تاني اللي كانوا كاينين ما غسلتهمش تاع الصباح قعدوا لي لخاطر شيطتني انا غير نفطر ça y est تبدا تهرنن. surtout قلت لكم اليوم كنت باغا ترقد parce que ما رقدتش غاية في الليل وناضت بكري الصباح، هي تقعد تهرنن عليا. تما غير لميتهم خليتهم de côté، رحت شحال باش رقدتها. انا بنتي صعيبة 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 في الرقاد، مستحيل ترقد مع واحد اخر من غيري انا، ومستحيل يعني هكا بنتي رقادها شين بزاف. وهنايا الحشا شوفوا البنات غادي ندير حشا خفيف ظريف. هذا الخبز راني نوري لكم فيه، جابه لي من برا، راه حامي البنات مقرمش، هذا وين طايب هذا وين خارج من الكوشة. هذيك الخبزة الثالثة déjà راهم كالين نصها برا كي شراها هو وصحابه ولا ما على باليش شكون، المهم راهم déjà كالين نصها. بديت نقشر البنات في حبه تاع بطاطا، شوفوا الله يبارك هاد الحبة تاع البطاطا قداه. هذه وحدها درت بها العشاء وبقى لنا منها ما كليناهاش كاع. شوفوا ما شاء الله قد هاد الحبة تاع البطاطا، بصح ما هذه من ديك البطاطا اللي الطيب شوية تقعد خضرة شوية من الداخل وتجي حلوة وتجي ما تجيش مقرمشه. انا نبغي البطاطا هكا هذيك اللي تقرمش، هذه ما تعجبنيش كاع هاد البطاطا. mais bon لا غالب هادو اليامات كاع ما راهش يجيب بطاطا شابه، راها دائما soit الحمراء soit البيضاء، راها toujours كيف كيف. كيما قلت لكم البنات حشا خفيف ظريف. قطعت هاد الحبة تاع البطاطا غادي نقلي معاها غير شوية تاع الكفتة، سلاطه تاني خفيفة ظريف. والسلام عليكم. ختايت دائما الطياب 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 بزاف اخياتي. في الفطور صحة راني مهنية شوية كيما رانيش نطيب، بصح الليل problème شتو كي يكون عندك كلش بصح ما تعرفيش طيبي، هذا هو ال problème. ما جاتش فيه زعما ما كانش ولا زعما كاين الخضرة كل déjà هاد الخضرة تاع ال moment راكم عارفين ما كان والو presque. درت شوية كفته، درت فيها غير شوية ملح شوية حرور، راها باردة كانت في ال congélateur، ما جيت خلطتها البنات صباعاتي ماتوا. خلطت غير هذا شوية تاع الكفتة البنات كيما راكم تشوفوا، ودرتها des boules هكا باش نوخرها نخليها de côté، ومن بعد نقليها كي نبغى نتعشو كي يجي وقت العشاء. هنا déjà راني retard شوية اليوم كي داو بنتي، كي راحت بنتي عند جدها profit يت، غسلت غير دوك ماعين وخملت هذاك القش اللي كان كاين طبقته رجعته في بلاصته وتكسلت ريحت البنات راها مقرقجتني مع ما راهاش ترقد هاد الايامات في الليل بزاف. راني نصبح كي يصبح الحال راني نبغي نبكي. profit يت قلت لكم غير داها جدها، طفيت تلفزيون طفيت كلش، ظلمت الحالة وريحت هكا، حطيت راسي ديك النص ساعة ولا بصح من بعد souffr يت في الليل ما قديتش نرقد. انا فيا défaut نرقد في المقيل هكا نص ساعة ولا نرقد مع الحشيه نص ساعة، صاي يعرفوا باللي في الليل ن souffri باش نرقد. رقدت يا ربي وقيله زوج ولا ثلاثة وما جانيش النعاس، هكا جبت النعاس بالسيف بالسيف بالسيف. واش باغي نديرو هنايا؟ رحت نقطع حبه سلاطه، toujours ما راش عندي الحشيش، سلاطه تاع الحشيش والو، ما قلتلهش كاع يشري في الحق ال défaut فيا ما قلتلهش. ايوا درت غير سلاطه هكا تاع طماطم خيار بصله، قطعت خيار درت يا ربي ربع خياره ماشي بزاف quand même، كثرت السلاطه على خاطر ساره تبغي الطوماطس، راني نكثر الطوماطس على جالها، تموت على الطوماطس ساره. malgré هنا تكون متعشيه عند جدها، شي كي تشوفنا حطينا العشاء لابد تقعد تهبل فيا تقول لك اعطيني منا اعطيني منا، وحتى وانها ما تاكلش غير هكا تهبلني وصايب. شايله الطوماطس تبغيها، الطوماطس تاكلها. voilà البنات نفكركم اللي ما راهاش مشتركة تشترك عندي في القناة وتفعل زر الجرس، والمشتركين تاعي يفعلوا تاني زر الجرس باش يلحقكم اي جديد نحطه. وشكرا على الدعم تاعكم، نتمنى يتواصل. وشكرا على les commentaires الشابين اللي راكم تخلوهم لي شابين كيفكم، شكرا. وما تنسوليش les j'aime تاني البنات، راكم تتفرجوا les vues كاينين و les j'aime ما كانش. على كل حال نشكركم البنات ونرحب بالجدد معانا، رانا نزيدو غير بشوية بشوية، déjà رانا قريب 700 البنات، ما باقينا والو ل1000 ان شاء الله. نزيرو رواحنا في هذا الشهر ان شاء الله نكملوا 1000، وباش تزيد لنا تاني ال visionnage نطلعوه السوايع تاع المشاهدة ما راهمش يطلعوا بالخوف البنات، خاصني 4000 ساعة مشاهده وانا راني عادة حاصله في 800، تما خاصني بزاف بزاف بزاف. وشكرا لكم البنات. هنا كيما راكم تشوفوا قليت القليه تاعي الاولى تاع البطاطا، وريتها لكم كيفاش جات، ما ماشي كاع شابه mais bon معليش. هنا راني ندير في الكفتة تاعي تنقله تاني، رحت قومت السلطة تاعي غير شوية زيت شوية ملح، ما نبغيش ندير فيها الخل انايا تاع الطوماطس، voilà شوية خل شوية ملح، وزعما جيت نخلطها بالفراشيط على خاطر يدي راني مجروحة وراني ننضر راها تضرني الطوماطس تا ساعة ما قديتش. دوك تشوفوا انا كون ما خلطتش السلطة بيدي ما نتهناش، هكاك خلطتني نوريكم بعدا في صبعي اللي راه مجروح. هكاك، وحطيت الفراشيط ما قديتش وخلطتها بيدي، الله غالب والفتكم ما ندخلش يديا في السلطة ما تجينيش. تما خلطتها غير هكا à peine، خايفة على هذاك الصبع المجروح. ورحت درت حبيبات تاع الزيتون، هذا violet بنين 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 البنات، ما نقولكمش كيفاش بنين. الزعتر زايد فيه النص، طالق فيه واحد ال goût شباب بزاف. voilà، ورحت هنايا باش ندير القليه الزوجة تاعي تاع البطاطا تنقله باش صاي نتعشاو هنايا، ما باقي والو. قلبت الكفتات تاعي طيبتهم مليح، انا ما نبغيش اللحم خضر البنات من الداخل، طيبته غاية. وهنا c'est bon نحط في الطابله تاعي. شوفوا الفريت كيفاش جا، mais شنديرو معليش. حطيت هاد les sauces كانوا عندي من الخطرة اللي فاتت اللي جبنا à emporter، مانيش عاقلة مينتا. مهم هنايا حطيت الفريت تاعي، الكفتة، السلطة والخبز تاعي تاني خليته في ديك البورصة باش ما يقساحليش. voilà درته في السلة تاعي تاع الخبز البنات. شهية طيبة واحلام سعيدة وشكرا.